इधर आके बैठ जाओ। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سورة فاتحة صادقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم. سورة فاتحة صادقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.